المتهم محمد عادل المتهم بقتل نيرة أشرف عمدا مع سبق الإصرار والترصد بالإعدام شنقا. طبعا الحكم عمل أصداء كبيرة رغم أنه كان متوقع من تسلسل الواقعة من 20 يونيو حتى 16 يوم صدور الحكم. اللي هيتم إيه في القضية؟ بالنسبة للمتهم الأول محمد قعد في المحكمة بعد صدور الحكم اللي استقبله بكل أو بدم بارد كما قال كل من شاهده وكما شاهدناه على شاشات التلفزيون وعلى شاشة تلفزيون الوطن. استقبل الحكم وكل ما قاله: طمنوا أمي إن أنا كويس وطمنوني عليها. والحاجة التانية إنه طلب بتفريغ هاتف محمول نيرة أشرف، رغم إن النيابة العامة ردت عليه رد شافي ووافي بإن كل ما يقوله هو خزعبلات من نسج خياله. المتهم بعد صدور الحكم حوالي الساعة 10:30 أو 11 صباحا، تقريبا 11 صباحا، قعد في المحكمة لنهاية اليوم. بعدها تم ترحيله بالملابس البيضاء التي كان يرتديها خلال الجلسة إلى سجن جمصة أو ليمان جمصة. هو يسمى مسميين: ليمان جمصة أو سجن جمصة شديد الحراسة، وده تابع لمحافظة الدقهلية. محمد بمجرد وصوله، أنا هحكي لكم إزاي عاش اليوم الأول حتى الآن، وده من واقع مصادر أمنية. محمد وصل السجن وما كانش مذهول نهائي، لأنه كان عارف حكم الإعدام اللي هيصدر، لأنه عارف جريمته وعارف هو عمل إيه كويس وداري بكل حاجة. وصل السجن، طبعا تم تفتيشه ذاتيا، وبعدها بيتم تبديل ملابسه، اعطائه ملابس جديده اللي هي البدله الحمراء، ثم يتم قبل ان يرتديها بيتم تنظيفه. بعدها بيلبس اللبس الخاص بالاعدام وهي البدله الحمراء، وبيتم ايداعه داخل، طبعا بيتحرك مكبل اليدين، بيتم ايداعه داخل غرفه عرضها حوالي 2.5 متر، ممكن يكون أوسع شوية، ارتفاعها ما يقارب 5 متر، الطول بتاعها حوالي 3 متر. لما سألت عن شكل الغرفة وهل ما زالت كما كنت أشاهد في السابق داخل الغرف المخصصة أو عنبر المخصوص الخاص المحكوم عليهم بالإعدام، كان هناك يوضع جردل بلاستيك لقضاء المحكوم عليه بالإعدام حاجته فيه. لكن في ظل تطوير منظومة السجون في مصر طبقا أو لتتوافق تماما مع أحدث السجون العالمية من الناحية الصحية ومن ناحية حقوق الإنسان، السجن اللي موجود فيه هو سجن ليمان جمصة أو سجن جمصة شديد الحراسة. السجن ده اتاخد قرار بإنشائه في 2010 من أيام الرئيس الراحل محمد حسني مبارك. تم تجهيز السجن وافتتاحه في ديسمبر عام 2013. السجن حديث جدا، تم استبدال الكثير من الأدوات المستخدمة. بيتعامل ازاي محمد عادل من وقت ما راح؟ أولا، قصة الصفيحة اللي كانت بتبقى موجودة في السجن أو في الغرفة الحجز الانفرادي خلاص اتلغت، وتم استبدالها بحمام صغير خالي من أي شيء ممكن
يقدر المتهم يستخدمه لإنهاء حياته. طب هو بيعيش ازاي جوه؟ اولا الفرشة بتاعته، شباك الغرفة بيكون على ارتفاع 4.5 او في نهاية سقف الغرفة للتهوية، بحيث ان المتهم ما يقدرش يطلع ويعلق حاجة فيه، ده خوفا وحرصا على حياته. طيب لو متهم بيدخن، بيشرب سجاير، هل هيبقى مسموح ان هو يبقى معاه كبريت جوه او ولاعة مثلا؟ فبالتالي ممكن يولع في نفسه او يولع في الفرشة بتاعته او الكلام ده. حاجات كتير سألت فيها النهاردة في التفاصيل دي. هو بيتم معاه ايه؟ اولا محمد مش بيشرب سجاير، مش بيدخن حتى بعد اللي مر بيه. الصورة اللي قدام حضراتكم السيجار ده كان للتصوير فقط لا غير، حتى هو مش مولع. النهاردة دخل غرفته، بيتم بعد عقب دخوله الغرفة في فتحة صغيرة في الباب أكبر من كارت الوطن، بيطلع منها إيده، بيتم فك الكلبشات منها. بتبقى متوفرة له من الداخل المية، الحمام بمواصفات تقنية عالية، يعني بيكون كله مش بيبقى زي الحمام العادي بتاعنا اللي في البيت، بيبقى مفهوش الحديدة اللي هي الشطاف العادي اللي موجود. في حاجات كتير مش موجودة، ليه مواصفات خاصة بحيث ان المتهم ما يقدرش ينتزع اي جزء منه يمكن له من خلاله ان ينهي به حياته. طب هو جوه واحد بيشرب شاي، بيشرب شاي ازاي؟ معاه كوبايته، كوبايه بلاستيك من البلاستيك الخفيف، وبالتالي بيشرب شاي، بيطلب الشاي اذا كان ليه 3 أو 4 كوبايات او 5 حسب ما هو محدد في كل، لا في كل حسب ما تحدد ذلك إدارة السجن الموجود به. وبيطلع الكوبايه بتاعته بتدخل له، بيطلع الكوبايه القديمه بتدخل له كوبايه جديده تاني بنفس الطريقه حسب عدد المرات، اذا كان 3 أو 5 مرات، اذا كان بيشرب شاي، ينسون، اي حاجه بيشرب. طب السجاير بقدر الامكان بيحاولوا يكونوا حريصين شويه على حياه اللي موجود جوه. فوقت اولا كل غرفه عليها باب حديد كبير، بيبقى واقف قدامها حارس من الخارج، بيطلب المتهم مثلا معاه سجاره عايز يولعها، فبيخبط على الباب للحارس اللي موجود بره وبيقول له استاذنك انا عايز اولع السيجاره. الحارس بيولع له السيجاره. سالتهم قلت لهم طب نفترض ان نفس السيجاره دي مولع بيها في الفرشه بتاعته او عرف يولع بيها نار. قال لي الحارس اللي موجود بره قدام الباب مع صدور اي دخان ولا اي حاجه هيتحرك فورا وهيتم انقاذه. فهم واخدين بالهم من كل ده، عشان كده حاطين على كل غرفه حارس. قلت له محمد خرج من وقت ما راح امبارح بالليل الرسمي؟ لا، ما طلعش حتى الان. ممكن يخرج النهارده بالنهار للتريض. ايه يعني التريض؟ يعني بيطلع يتمشى. بيتمشى فين؟ بيتمشى في الطرقه الخاصه بالعنبر المخصوص، بيكون مكبل اليدين وطبعا الباب مقفول من الخارج. احيانا بيتم لو هو خطر وفي حاله هياج ممكن يتم تكبيل القدمين، وده بيحصل في حاله واحده بس، حاله الاعدام او ما يسمى لما يكون رايح يتنفذ عليه الاعدام، والمسمى بتاعها الحنجله. ايه معنى الحنجله؟ وهو تقييده من الخلف، فبالتالي هو نط على الارض هو وماشي، مش بيمشي برجليه الاثنين. فهنا بيتقال عليه في عرف السجون او المسمى القديم له وهي الحنجله، يعني تقييد المتهم من قدميه اثناء قبل واثناء تنفيذ حكم الاعدام عليه. محمد دخل له الاكل بتاعه، وجباته الطبيعيه. في البدايه كان اول ما راح يعتبر في بدايه اليوم كانت وجبه الفطار واكل عادي، وبعدها وجبه الغداء والعشاء. لم يمتنع عن الاكل او لم يضرب، هو هادي. متواجد معاه من الداخل مصحف، سجاده صلاه موجوده معاه، قاعد في هدوء، ما طلبش حتى الان يخرج. في الغالب هيخرج النهارده اذا طلب من غرفته عشان يتمشى في الطرقه الخارجيه للسجن. ومين اللي بيحدد ده؟ بتحدده إدارة السجن
إن كان حسب، بتبقى عدد حسب كثافة، زي ما اتقالت لي كده بالظبط، حسب كثافة عدد المساجين الموجودين. يعني لو عدد المساجين قليل ممكن يسمح للسجين المحكوم عليه بالإعدام أن يطلع أو يتحرك أو يتريض في الحديقة الخارجية. طبعا ده بيبقى خطر جدا، وبالتالي بيبقى وسط حراسة. طبعا لازم مكبل اليدين، ده ما بيتفكش إلا بعد ما بيدخل ويتم غلق الباب. بيطلع يتمشى لمدة ربع ساعة، نص ساعة، ممكن أكتر، حسب الحالة العامة في السجن من حيث الكثافة. وبعد ما بيخلص بيرجع تاني مكانه. سجايره بتدخل له ازاي؟ سجايره ممكن أسرته بتحط له فلوس في كانتين السجن، وبالتالي لما بيعوز حاجة بيطلبها بتجيله وبتتخصم من الفلوس. يعني هو عايز سجاير ممكن ياخدوا له سجاير يودوها له. عايز معيش ياكل من اكل السجن، عايز ياكل اكل مخصوص عن طريق كانتين السجن، بيتم ايداع المبلغ فيه باسمه، وبياخد منه كل اللي هو عايزه، بيطلبه من فرد الحراسة او الحراسة الموجودة على الباب، وبيجيب له الحاجة اللي هو طالبها من الكانتين. حد يسأل طب هي والدته شافته لحد النهاردة؟ لا. طب اللقاء ما بينهم الأول هل هيتم ولا لا؟ طبقا للقانون والدة محمد واخواته البنات اللي هم أقارب الدرجة الأولى مسموح لهم زيارته داخل محبسه. الزيارة كانت قديما تتم زيارة المحكوم عليه بالإعدام من خلف سياج، زي ما كنا نشوف في التلفزيون، في سور حديد وعليه شبك قفله، وبيقعد المتهم في مكان وأسرته الناحية التانية، وبيبتدوا يتكلموا. لكن الجديد وطبقا لقوانين أو قرارات حقوق الإنسان أو مواثيق حقوق الإنسان العالمية قال لك لا، لازم المقابلة تكون بالالتحام. إيه معنى الالتحام؟ يعني يقعدوا مع بعض، يقدر يسلم على والدته، يقدر يحضنها وتحضنه، يحضن اخواته، ما تبقاش من خلف سياج أو من خلف سور أو من خلف جدار عازل ما بينهم، حتى لو كان في شبك أو كده. وبالتالي محمد بمجرد ما والدته واخواته هيقدموا طلب للنيابة العامة لزيارته، لأن والدته ما شافتوش من يوم ما خرج من البيت يوم 20 يونيو الماضي، يعني من حوالي 17 يوم دلوقتي، اللي هو يوم ارتكاب الجريمة، هي ما شافتوش تاني، ما راحتش الجلسات بتاعته لأنها كانت تعبانة، جات لها جلطة بعد ده. وبالتالي بمجرد ما تقدم طلب للنيابة العامة لزيارة ابنها هتزوره، وأعتقد ممكن تزوره خلال الأيام القليلة القادمة، وهي أيام العيد، لأن بيكون في زيارات استثنائية كتير. فبالتالي هنا في الحالة دي بيخرج ويطلع ويقعد مع أسرته. وفي الغالب غالبا يعني طبعا مش هيبقى مكبل القدمين، هيبقى مكبل اليدين، عدا لو في استثناء موجودين في غرفة، لأن هم كمان غير ان هم خايفين عليه، خايفين على أسرته كمان، لأنه بيبقى مش خطر على نفسه بس، خطر على الجميع. فبالتالي والدته ممكن خلال الأيام اللي جاية واخواته البنات، ومحمد معاه أختين، إحداهم بتحضر دراسات عليا والتانية في آخر سنة السنة دي في البكالوريوس، هيقدروا يزوروه خلال الأيام اللي جاية بمجرد ما المحامي بتاعهم يقدم طلب للنيابة، طلب زيارة ليه. محمد حالته النفسية مستقرة، مفيش أي مشاكل، مفيش أي عدوانية حتى الآن من بعد الجريمة. هو كانت عدوانيته الوحيدة هي كانت ضد نيرة اللي كان بينتقم منها، وبالتالي من بعدها شخص هادي زي ما شفتوه في المحكمة، كان على الهواء مباشرة، ووقت نطق الحكم كمان ظهر في قفص الاتهام، هو مستقبل الحكم بشكل عادي جدا وبدون أي مشكلة. في لفتة إنسانية كانت من الأسرتين مش من أسرة واحدة. بعد الحكم بالإعدام طلعت أسرة نيرة
وعبرت عن الروح المصرية والأصالة، وقالت رغم تصريح المحكمة في نهاية حكمها لنا بإقامة الدعوة الجنائية أمام المحكمة المختصة دون مصاريف، إلا أننا نتنازل عن هذه الدعوة، لأنهم عارفين أن الدعوة دي بترجع لأسرة المتهم. وقالوا لأن ربنا يصبر والدته وإخواته البنات لأنهم ملهمش ذنب، هم من ضحايا زينا بالظبط. يعني في النهاية أسرة فقدت شاب والأسرة الثانية فقدت بنت، واحد هيتعدم بعد انتهاء إجراءاته القضائية والثانية ماتت مقتولة أو مغدور بيها. النهاردة حصلنا على تسجيل صوتي لوالدة أو لخال محمد عادل، هو بيتكلم عن والدته، عن والدة محمد وحالتها الصحية، وبيقول إن والدة محمد رغم ده بتدعي لنيرة نفسها بالرحمة، إن ربنا يرحمها ويصبر أهلها. الست عاقلة جدا وعارفة قيمة أو حجم أو بشاعة الجرم أو الجريمة التي ارتكبها نجلها في حق نيرة بإزهاق روحها، وعارفة إن هو هياخد القصاص العادل أمام القانون. طبعا ظهور المحامي فريد الديب في الموضوع خلى الناس يبقى عندها أو خلى أسرته عندها أمل كبير إنه يقدر يخفف العقوبة أمام محكمة النقد من الإعدام إلى المؤبد، ولكنها مهمة صعبة جدا. ليه؟ لأن كافة أوراق الدعوة وكافة ما تحويه الدعوة من أدلة وقرائن وبراهين يعلوها اعتراف المتهم 4 مرات على التوالي بارتكاب الجريمة بتفاصيلها المملة، بداية من اعترافه أمام رجال المباحث عقب القبض عليه، اعترافه أمام النيابة العامة، تمثيله للجريمة من مسرح الجريمة كما حدثت، اعترافه الأخير أمام المحكمة بالتفصيل. وزي ما كل حضراتكم عارفين الاعتراف هو سيد الأدلة، بل أن كمان في أدلة تاني كتير، وهي شهادة الشهود. عندنا حوالي 18 شاهد أو أكتر في القضية، ابتداء من فرد الأمن وزميلها اللي كانوا معاها في الأتوبيس أو في العربية اللي جابتهم من المحلة لحد باب الكلية، الناس اللي شغالة وأفراد الأمن، كل الناس اللي موجودة كانت شهود. تضيف عليهم كمان على اعتراف المتهم وأقوال الشهود كاميرات المراقبة والهواتف المحمولة اللي صورت الواقعة وقت حدوثها، وده كله تطابق تماما مع تقرير الطب الشرعي الخاص بالمجني عليها. فبالتالي كل الأدلة ضده بالكامل. لذا النيابة العامة ما أخدتش وقت أكتر من 48 ساعة فقط لتجميع الأدلة وسماع أقوال الشهود وإعداد قرار إحالته إلى محكمة الجنايات، التي أيضا كانت القضية أمامها مستوفاة بكل عناصرها. لم يكن لمحاميه إلا طلب واحد، ولكن المتهم نفسه قضى عليه عندما سأله أحد المحامين المدعين بالحق المدني عن مدى سلامة قواه العقلية. فالقاضي قال له جاوب على السؤال، وبالفعل قال له أنا بكامل قواي العقلية، سواء وقت تنفيذ الجريمة أو في اعترافاتي وحتى الآن. المحامي كان ممكن يمسك في النقطة دي ويحاول يماطل فيها شوية لإحالته إلى مصلحة الطب النفسي، سواء مستشفى العباسية أو مستشفى الخنكة، للتأكد من سلامة قواه العقلية وقت ارتكاب الجريمة. لكن محمد بكلامه قدام المحكمة نفى أي حاجة تخص حالته النفسية، وإن هو مستقر تماما وكده. ندمان ماشي، بس برضي كان لازم تتقتل، زعلان عليها بس مفيش مشكلة. ده خلاصة كلامه اللي قاله قدام المحكمة. ما بقاش إلا طلب واحد بس للمحامي في أول جلسة، وهي أنا بطلب أجل للاطلاع. إيه يعني الاطلاع؟ يعني أقرأ أوراق القضية. وبالفعل المحكمة مكنته من الطلب ده،
وسمع وجي ترافع عن المتهم، والنيابة العامة كمان ترافعت. المحكمة قفلت كل الثغرات القانونية في الدعوة، وغير كده يعني بالنسبة لمخالفة القانون المحكمة تجاوزت الجزء ده. أما الجزء الذي سيلعب عليه محاميه أستاذ فريد الديب وهي الخطأ في تطبيق القانون، ودي خطأ إجرائي هيحاول يطلع أي ثغرة من حيثيات الحكم التي سوف يودعها المستشار بهاء المري في المحكمة أو محكمة استئناف المنصورة خلال شهر من الحكم، حتى يتمكن من الطعن بالنقد على الحكم ونقده وقبول النقد، لأن النقد بيتقدم خلال 60 يوم من الحكم. في حالة قبول النقد أمام المحكمة، قبول الطعن بالنقد شكلا وموضوعا، تتصدى له محكمة النقد ثانية كمحكمة موضوع وإجراءات، وتصدر حكمها النهائي البات على المتهم. أما التنفيذ أو تنفيذ الإعدام في حالة الحكم البات يكون طبقا لقانون الإجراءات الجنائية الذي يحدده هو النائب العام فقط، ولا يعلم أحد به سواء من أسرته أو المتهم نفسه. المتهم نفسه لا يعلم إلا عند فتح باب الغرفة لاقتياده لتنفيذ القصاص العادل فيما ارتكبه من جرم. دي كانت أبرز تفاصيل الليلة الأولى اللي قضاها محمد. وهقول لحضراتكم خلال الأيام اللي جاية زيارة والدته وهتكون عاملة ازاي. أكيد هيبقى لقاء صعب عليه وعليها، بس هو تقريبا ما كانش عامل حساب لا والدته ولا اخواته ولا مستقبله اللي ضيعه لسبب اعتقد انه لا يستحق نهائيا. طبعا ما فيش اي مبرر لارتكاب جريمة القتل وإزهاق الروح، لأنها من أصعب الجرائم. فربنا يصبر